السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي أحمد وسام شاكر، وأنا باحث في المصاحف المخطوطة. طبعا كان من المفترض أن أحضر إلى إسطنبول لإلقاء هذه المحاضرة على حضراتكم، لكن تعذر علي ذلك بسبب مسألة التأشيرة. فكان الاتفاق والحل الأنسب أن أسجل هذه المحاضرة وتعرض عليكم في المؤتمر. بادئ ذي بدء أود أن أشكر مؤسسة الفرقان للتراث الإسلامي على دعوتها الكريمة لي للمشاركة في هذا المؤتمر الثاني لها حول موضوع المصاحف المخطوطة، وهو موضوع بلا شك مهم. ورأينا في السنوات الماضية اهتمام عدد لا بأس به من الباحثين في هذا الجانب. يعني رأينا وجود كتابات ويعني مقالات تنشر وبعض الكتب، وهذا يبشر بخير حقيقة في هذا الموضوع، لأنه ما زال هذا الحقل المخطوطات القرآنية يحتاج إلى مساهمة كبيرة من الباحثين. فهذا المؤتمر يعني أتمنى أن إن شاء الله يحقق أهدافه، وأن تكتب يعني توصيات تحقق نتائج إن شاء الله وثمار مستقبلية بإذن الله تعالى. طبعا لا أنسى أن أشكر الأستاذين صالح شهسواري والأستاذ محمد رويش على يعني دعوتهم، وعلى على تنسيقهم معي، وعلى اهتمامهم البالغ بإنجاح هذا المؤتمر. فهذه الورقة هي بعنوان مصاحف اليمن، مكتشفات الرقوق القرآنية بالجامع الكبير. طبعا موضوع مخطوطات صنعاء أو مصاحف صنعاء هذا من المواضيع المنتشرة كثيرا في يعني على شبكة الإنترنت. تجد كثيرا من المقالات المكتوبة، بعض التقارير الصحفية، بعض يعني الأفلام الوثائقية التي تعرضت لهذه المخطوطات في السنوات الأخيرة. لكن مشكلة هذه المواد أنها مواد يعني هجومية، مواد غير موضوعية، متحيزة بشكل كبير، فيها هجوم أكثر منه توثيق للحقيقة العلمية. فجاءت هذه الورقة لتسد هذا النقص الموجود في الدراسات، وأن تكتب ورقة يعني أن فيها نوع من التوثيق العلمي بدون الرجوع إلى مصادر صحفية، لأنه لا يجوز الرجوع لمصادر صحفية في موضوع علمي يخص كشف يعني وقع فيه الجامع الكبير في القرن العشرين، في ستينات القرن العشرين، وسنتحدث عن هذا بعد قليل. فيعني أنا منذ سنوات كثيرة، يعني عدة سنوات الآن مضت، تجمعت لدي عدد من الأوراق المتناثرة في عدة مجلات، في بعضها يعني منشور بالإنجليزية، بعضها بالعربية، بعضها بالفرنسية. فرأيت من المناسب أن أكتب هذه الورقة لتكون مرجعا للباحثين الذين يودون معرفة مسألة الكشوفات التي وقعت في الجامع، وعدد الرقوق، وطريقة الصيانة والترميم والحفظ والتخزين والتصنيف التي أجريت على هذه الرقوق، وغيرها من المسائل. البحث مقسم إلى 4 مباحث. في المبحث الأول بعنوان تاريخ المكتشفات القرآنية بالجامع الكبير، والمبحث الثاني عن النظام طريقة التوثيق والفهرسة والتصنيف ضمن المشروع الألماني اليمني، والمبحث الثالث هو إلقاء نظرة على الرقوق القرآنية التي اكتشفت في الجامع، والمبحث الرابع والأخير عن تناول الإعلام وتغطية الإعلام لهذا الكشف الصنعاني. يعني تحدثنا عن هذه المحاور. في المحور الأول بينت أن الجامع الكبير شهد عدة مكتشفات. سنة 65 هذا مكتشف، وسنة 72 أو 73 هذا أيضا مكتشف، يعني بعض المصادر تذكر 73 بدل 72. وفي السنوات الأخيرة ظهرت أيضا اكتشافات. سنة 2007 ظهر اكتشاف، سنة 2013 أيضا ظهر اكتشاف، ومؤخرا في 2018 أيضا هناك اكتشاف ظهر. فبداية الاكتشافات سنة 65، يعني أثناء هطول أمطار غزيرة على الجامع الكبير، تضرر السقف وصار المطر يسقط على المصلين. فخشية أن يسقط يعني السقف، قررت وزارة الأوقاف أن تجري عمليات صيانة وإصلاح لهذا السقف.
وأثناء عملية يعني هذه الإصلاحات وقع يعني أمر عفوي، اكتشاف عفوي، أنهم عثروا على خزنة. يبدو أنه كان هناك في هذه الجهة من الجامع هناك خزنة، يعني مثل مستودع أو خزانة فيها مخطوطات أو رقوق قرآنية يعني بالية ومتكدسة في هذا المكان. فنقلت هذه المخطوطات اللي كانت مكتوبة بالخط الكوفي، نقلت وحفظت يعني فيما يملأ 5 أكياس. يعني هذا الأكياس اللي في شوال، أو في بعض اللهجات نحن نقول يعني جواني، أخذت حفظت بهذه الطريقة الحفظ يعني البدائية هذه الأولية، ثم نقلت إلى المتحف الوطني. فهذا كان أول كشف يحصل في الجامع الكبير، وبقيت هذه الوثائق، هذه يعني رقوق قرآنية في هذا المكان ولم يدرسها أحد. ويعني لم تكن هناك يعني لا يوجد كادر يعني كان ممكن أن يدرس هذه المخطوطات في تلك الفترة يعني المبكرة. المهم أنها ظلت هناك. لكن في عام 72 يعني وقع أيضا كشف في منطقة أخرى من الجامع. هذا الكشف وقع في المنطقة يعني في جدار الغربي للجامع. أثناء عملية الترميم هذا الجدار وجدوا أيضا خزينة، أو يعني خزنة أو مستودع، لكن هذه المرة وجدوا رقوق قرآنية كثيرة عن المرة السابقة. هذه الرقوق ملأت 20 كيسا، يعني المرة السابقة 5 أكياس، هذه المرة 20 كيسا، وأكثرها بالخط الكوفي، وبعضها من الأنفس القطع وأندرها في العالم المكتوبة بالخط الحجازي المائي. هذه تعود يعني من أندرها، موجودة الآن هي في صنعاء. فعثر على هذه الرقوق في هذا المستودع يعني، أو هذه الخزنة. طبعا هذه موجودة في الجامع كما تشاهدون في الصور، يعني ليس لها مكان، يعني لا يعرف خدام الجامع وأئمة الجامع عنها شيئا، يعني مو مكان ممكن أن يصل إليه أحد، يعني محفوظة في مكان. وهذه طريقة الحفظ قديما، أنهم يحفظون هذه الأشياء يعني التي يعني الأشياء البالية التي يعني بطل الانتفاع بها، تحفظ في مكان آمن في الجامع. فوقع هذا الاكتشاف سنة 72، و يعني هذا يعتبر أكبر اكتشاف وقع في الجامع. الرقوق عبارة عن 20 ملأت 20 كيسا، وأيضا حفظت في شوال أو جواني، وظلت يعني إلى عام 1979. القاضي إسماعيل بن علي الأكوع زار جامع عقبة بن نافع في القيروان، والقيروان فيها نفائس المخطوطات. الحقيقة القيروان فيها نفائس المخطوطات، يعني كثير منها يرقى إلى القرن الثالث الهجري والرابع الهجري، وفيها يعني يمكن أشهر المصاحف المصحف الأزرق هذا، الآن تباع منه كثير من الأوراق، تباع في مزادات، وحتى رأيت يعني أنا في عدة أماكن ومتاحف أوراق منها، يعني تجدون أوراق كثيرة منه مبعثرة في أماكن مختلفة، خرجت من تونس ويعني وزعت على عدة مؤسسات. فلما ذهب الشيخ إسماعيل الأكوع وهو القاضي إلى القيروان وشاهد يعني كان هناك معرض للمخطوطات الكوفية يعني موجود هناك. هذا المعرض أعده الأستاذ إبراهيم شبوح. فالشاهد هنا أن القاضي الأكوع أعجب بهذا المعرض، وقال ينبغي أن نهتم نحن في اليمن بما عندنا من رقوق قرآنية، قال ينبغي أن نهتم بها. فهنا حصل أنه طلب القاضي الأكوع من الأستاذ إبراهيم شبوح أن يأتي معه إلى اليمن، وأن يشاهد ما عندهم من رقوق قرآنية اكتشفت في السنوات 65 و 72. فاختار منها الأستاذ شبوح مجموعة من الرقوق، انتقى مجموعة من الرقوق وساعده بعض الخبراء يعني، وشاركوا بها في معرض الآثار الإسلامية سنة 1980. سنة 1980 عقد مؤتمر للآثار الإسلامية في الوطن العربي، فعلى هامش هذا المؤتمر كانت هناك رقوق مختلفة من مجموعة صنعاء معروضة فيه.
وأيضا هذه الرقوق القرآنية عرضت بعد ذلك في دار الآثار الإسلامية في متحف الكويت الوطني في سنة أعتقد 1984. عقدت يعني مؤتمر ضم هذه الرقوق فيه، يعني مؤتمر اختيرت يعني 80 صفحة من المصاحف في صنعاء من مجموعة صنعاء، وعرضت في متحف الكويت الوطني. هذا يعني المرة الأولى التي تخرج هذه الرقوق من صنعاء وتذهب إلى الكويت للعرض، ويعني كان معرضا لها. وعرضت أيضا في عدة أماكن يعني خارج اليمن، وهناك أيضا معرض دائم لهذه الرقوق في دار المخطوطات، لها معرض دائم. فوقع هذا الاكتشاف. القاضي الأكوع أحس بضرورة أن يأتي بفريق متخصص لعدم وجود حقيقة كادر يستطيع أن يدرس هذه المصاحف ويصنفها ويرممها ويخزنها بطريقة علمية. فاستعان القاضي الأكوع بالخبرة الأجنبية لأجل أن ترمم هذه الوثائق وتحفظ بالشكل المناسب. ففي بداية الأمر جاءه عرض من الدنمارك. دولة الدنمارك عرضت عليه أن تقوم هي بإصلاح هذه المخطوطات وترميمها، لكن اشترطت عليهم أن تنقل هذه الرقوق إلى كوبنهاجن، العاصمة كوبنهاجن. فرفض اليمنيون هذا الموضوع لأنه أرادوا أن تظل هذه الرقوق في اليمن. لم يريدوا لم يكونوا راغبين في أن تنقل إلى مكان آخر. فجاءهم بعد ذلك وقعوا اتفاقية تعاون ثنائي بين اليمن وبين حكومة ألمانيا الاتحادية، ووقعت اتفاقية تنص على الترميم والدراسة والفهرسة. وقعت هذه الاتفاقية سنة 1980، وبدأ الخبراء يتوافدون على اليمن ابتداء من عام 1981. طبعا الخبراء منهم مستشرق جيرف بوين، ومنهم خبيرة ترميم الوثائق أورسلا دريبهولتز، ومنهم أيضا بعد ذلك يعني الخبير في تاريخ الفن الإسلامي فون بوثمر، ممن يعني شاركوا في هذا المشروع. فاستمر المشروع إلى عدة سنوات. إذا ذكرنا أنه الاكتشافات سنة 65 و72، وسنة 72 هو أكبر اكتشاف يحدث في الجامع. وهناك كشوفات أخرى يعني في السنوات الأخيرة. يعني في سنة 2007 أعلن عن اكتشاف مجموعة من يعني في أحد جدران الجامع الكبير عثروا على كيس مليء بالمخطوطات القرآنية. يعني هذا من الأخبار الصحفية التي نشرت، لكن لا نعلم شيئا عن هذه المخطوطات، سوى أنه هناك كان مشروع يمني إيطالي قد دشن لفهرسة هذه المخطوطات، ثم توقف هذا المشروع في 2008 وعاد الفريق الإيطالي إلى بلده بسبب الأوضاع اليمنية. أيضا يعني في عام 2013 حصل وزارة الثقافة اليمنية أعلنت عن اكتشاف مجموعة من الرقوق القرآنية أيضا في جدار في الجامع الكبير في مكان آخر. يعني يبدو الجامع الكبير في عدة أماكن حقيقة عثر فيها على هذه المخطوطات. فوجدوا في الجدار يعني مصحف شبه تام، وحيوان محنط بصورة جيدة، يعني وحيوان محنط بصورة جيدة، ومجموعة من الرقوق القرآنية. وهذا طبعا لا نعلم شيئا عن هذين الكشفين بسبب الأوضاع الظروف التي تمر فيها اليمن حاليا، والحرب الدائرة، ويعني عدم استقرار الأوضاع. وأثناء كتابة هذه الورقة أيضا وقع اكتشاف في رمضان عام 2018 أنهم عثروا على يعني في قباب العوسج في الجامع الكبير. فتحت هذه القباب فعثروا على مخطوطات ورقوق قرآنية تعود إلى القرن السادس والسابع الهجري.
وهناك يعني فيها مصاحف وهناك كتب وقصاصات وإلى ما آخر ذلك. فالخلاصة من هذا كله أنه الجامع وجدت فيه رقوق قرآنية في مختلف أركانه، في الجدران، في الأسقف، في سقف الجامع. فيعني على هذا الحال هناك يمكن 5 كشوفات. الخلاصة أنه 5 كشوفات وقعت، نذكرها سريعا: سنة 65 وسنة 72 وسنة 2007 و2013 وأخيرا 2018. فهذا كان المبحث الأول، أنه نذكر مسألة تاريخ المكتشفات. طبعا هذه العادة في الأزمنة القديمة، طريقة الحفظ هذه يسميها العلماء اليوم الممارسات المشابهة للجنيزة، Geneza-like practices. هذه يعني طريقة الحفظ الكتب التي فيها يذكر فيها كلام الله، الكتب الدينية تحفظ بهذه الطريقة صيانة لها وحماية لها، تحفظ في مكان آمن. وباعتبار الكشف الصنعاني سنة 72 هو أكبر اكتشاف، وأكو يعني هناك مصادر موجودة، فحديثنا في هذه الورقة إذن عن هذا الكشف. ولذلك في المبحث الثاني تحدثنا عن مسألة حفظ وصيانة وتوثيق الرقوق القرآنية المكتشفة في الجامع الكبير. الفقرة ألف تحدثنا عن اتفاقية التعاون الثنائي بين ألمانيا واليمن، مشروع اللي ظهر سنة وقع يعني بعنوان المشروع الألماني لترميم وأرشفة المخطوطات الإسلامية في اليمن. هذا هو عنوان المشروع، وتم بعد اقتراح من ألبرت نوت، وهو أيضا مستشرق ألماني زار اليمن في عام 1974 وشاهد هاي الرقوق واقترح هذا المشروع. يعني خصصت الحكومة، يعني وزارة الخارجية الألمانية وافقت عليه، ومول من صندوق المحافظة على الثقافة، واعتبر يعني ميزانية تصل إلى مليون وأكثر من مليون يورو، واعتبر يعني من أكبر المشاريع في الحفاظ على التراث. وذكرنا احنا الخبراء الألمان توافدوا إلى اليمن في 81 وذكرنا أسمائهم. وأضيف هنا أنه بالإضافة إلى الخبراء كان هناك فريق يمني يعاون الخبراء الألمان في تحديد الآيات القرآنية المكتوبة على الرقوق، ويساعدون أيضا في عملية الترميم يعني عملية ترتيب الأوراق وتنظيمها. وأيضا بعضهم أيضا اكتسب خبرة في مجال الترميم وتجديد الوثائق، وأيضا يعني اشتغل في مكتبات ألمانية، حصل على تدريب في مكتبات ألمانية على مود يكون على قدر المسؤولية يعني، ويكون عنده خبرة في مسألة الترميم. الفقرة باء من هذا المبحث هو نتحدث عن الحالة الإجمالية للرقوق أثناء العثور عليها. عدد الرقوق التقديري بين 12,000 إلى 15,000 قطعة قرآنية، يعني هي أوراق متناثرة، يعني بقايا مصاحف. ممكن يعني احنا نسميها قطع، لأنه ممكن باقي ورقتين 3 4 يعني من مصحف، فهذا بقايا مصاحف. فهاي يعني تقريبا هاي العدد اللي قلناه 12,000 إلى 15,000 هو يمثل 950 مصحف. يعني هاي الأوراق تمثل يعني قرابة 1000 مصحف، يعني بهالشكل. هي باعتبارها قطع وتمثل قرابة 950 مصحف غير مكتمل، بقايا مصاحف. وهي في مجمل هاي الأوراق تعود إلى القرون الهجرية الخمسة الأولى، في مجملها تعود إلى القرون الخمسة الأولى. والعدد الأكبر منها هي حقيقة نصوص قرآنية، العدد الأكبر من الكشف نصوص قرآنية، مع وجود تقريبا 150 قطعة هي عبارة عن نصوص، عبارة عن مقتطفات من الحديث النبوي، من التفاسير، يعني بعضها بها نصوص دينية وطبية، وبعضها فيها إثباتات ملكية ومراسلات تجارية. هذا العدد اللي هو المخطوطات الغير قرآنية 150 قطعة.
أما عن حالة الرقوق أثناء اكتشافها فاختلفت الحالة، يعني بعضها كان حالة جيدة وبعضها كان في حالة شديدة التلف، يعني أثناء العثور عليها القطع كلها كانت مغطاة بالغبار بسبب طبيعة الجو في صنعاء اللي يميل للجفاف، ونشأت على الرقوق طبقة صلدة مثل يعني تشبه طابوق البناء بسبب اتحاد الغبار بالماء لهذه الفترات الطويلة. وبعض الرقوق يعني فسدت بالكامل، يعني صار يعني لا يمكن تقويمها ولا إصلاحها لأنها تعرضت لهذا المكان لتعرض طويل للماء والرطوبة المكثفة. وكذلك الحشرات والقوارض ساهمت في يعني حصول أضرار جسيمة للمخطوطات، بالإضافة أيضا إلى تدخلات الإنسان نفسه، يعني بعض الأشياء اللي فيها تدخل البشري ساهم في يعني تعرض هذه القطع لتعرضها لأضرار يعني. ومعظم القطع لما عثر عليها أثناء اكتشافها كانت إما مطوية أو ملفوفة أو مجعدة أو ممزقة، يعني هاي كانت حالة القطع أثناء العثور عليها. فطبعا بدأت عملية الصيانة لهاي القطع. الأسبقية بالصيانة هنا أعطيت للقطع الرقية اللي على الرق باعتبار الرق الأقدم من الورق، وكذلك الأفضلية أعطيت إلى القطع اللي مقاساتها كبيرة، يعني الأفضلية تعطى للقطع اللي مقاساتها كبيرة ويعني مثلا تكون بها خصائص فنية وزخرفية، فقطعة مهمة أو على الرق ولها أهمية فتعطى الأسبقية في الصيانة والحفظ يعني. وأما الصحائف اللي على الورق فهذه طبعا الوقت المشروع ما كان كافي لمعالجتها، فتم يعني مو كل حتى القطع الرقية عولجت. يعني سنة 85 الإحصائية تقول 8000 صحيفة قرآنية رقية أصلحت، يعني وعندنا 350 صحيفة ورقية ما لم تخضع للمعالجة بسبب يعني عدم توفر الأماكن وضيق مدة المشروع. يعني المشروع ما يعني ميزانية المشروع ما تسمح بترميم كل القطع. فالعملية الصيانة إنه القطع القرآنية نظفت وأصلحت التمزقات، ووضع يعني الصحائف المقطوعة أصلحت بالنسيج واستخدام الورق الياباني. وأما الصحائف الأكثر هشاشة يعني اللي يعني هشة جدا فوضعت داخل مظاريف مصنوعة من مادة البوليستر على مود يعني مفتوحة من الجهتين، على مود يمكن تناولها بسهولة بدون أن تتأثر الرق ما يتأثر يعني لأنها هش جدا. أما بالنسبة للغبار والأوساخ والأتربة اللي كانت على سطح الرقوق فهذه أزيلت عن طريق يعني كرة من المبللة، قطن مبللة بمحلول الإيثانول، يعني على مود إزالة القشور ومخلفات الذباب وغير هاي الأشياء، ثم تكشط بالمشارط لإزالة الوسخ هذا والمخلفات مال الحشرات أو الذباب يعني. والرقوق اللي فيها تصلب نتيجة لما ذكرناه قبل قليل بسبب عوامل اتحاد الغبار بالماء، فهذه وضعت في غرف ترطيب ذاتية الصنع، يعني تم إنشاء غرف ترطيب في صنعاء لإعطاء هذه الرقوق صفة المرونة. هاي الرقوق توضع طيلة الليل وبعد ذلك تلين، تكون مرنة فيمكن بسطها، يعني بسط الأشياء الصحف المطوية والملفوفة يمكن بسطها ويفصل بين الصفحات الملتصقة. وهذه كما تشاهدون في الصورة توضح عملية التنظيف. الآن النقطة الثالثة اللي هي التصنيف والتخزين.
يعني بعد انتهاء العملية الصيانة، صار من الممكن أن يتم التعامل الآن مع الرقوق القرآنية. تم تحديد محتواها، وكتابة اسم الآية عند بداية الرق، والآيات عند نهاية الرق، يعني تحديد السور والآيات على كل قطعة من القطع. وهنا ساعد الفريق اليمني الخبراء الألمان في هذه المهمة. وتم استحداث نظام تصنيف الرقوق، يعني إعطائها رقم معين، كل قطعة يكون لها رقم معين. وهذا وضع هذا النظام هو مدير المشروع الأول جيرت بوين. وهذا النظام يعتمد على عاملين: على عدد الأسطر في الصفحة، وقياس طول تلك الأسطر بالسنتيمترات. يعني على أساس هذين المعيارين يتحدد أول رقمين من تصنيف القطعة. يعني كما تشاهدون الآن أمامكم في الجدول، عندكم الآن التصنيف 2016، معناته أنه الأسطر في الصفحة متساوية، يعني الأسطر في جميع الصفحات متساوية، وهي 20 سطر. فرقم 20 الأول يشير إلى أنه 20 سطر في الصفحة، والرقم الثاني اللي هو 16 يشير إلى يعني قياس الأسطر بالسنتيمترات. يعني قياس الأسطر ما يتجاوز 16 سنتيمتر. وهناك رقم ثالث يضاف. الرقم الثالث مثلا إذا قلنا 20 16 1 و20 16 2، إضافة رقم 2 يعني أكو قطعة أخرى لها نفس المواصفات. فالرقم الخانة الثالثة دلالة إنه أكو هاي القطعة الثانية بنفس المواصفات. يجوز أكو قطعة ثالثة رابعة، فالرقم الخانة الأخيرة يكتب هذا الرقم للدلالة على هذا الموضوع. عندنا مثلا الطريقة الأخرى لما يكون عدد الأسطر في الصفحات غير منتظم، يعني في صفحة منها يكون 20، الصفحة اللي تليها 21، اللي تليها 22، وهكذا. فيوضع رقم يبدأ من 0-1، يعني لما تشوف 0-1 يعني انه الأسطر في هذه القطعة غير متساوي. ثم الرقم الثاني هم نفس الشيء، 29 يعني السنتيمترات إلى آخره. والخانة الأخيرة كما ذكرنا في جميع التصنيفات هي لذكر إذا كان هناك قطعة أخرى لها نفس المواصفات، فالرقم الأخير، الخانة الأخيرة، الرقم يتغير، فصير 2 يصير 3، يعني إنه وجود عدة قطع لها نفس المواصفات. بعدين أكو صفرين، يكون مثلا 0-15.1. الصفرين معناته أنه الصحيفة هاي اللي أنت تطلع عليها فيها قطع أفقي، فهذا القطع لا يمكن معرفة العدد الأسطر لأنه مقطوعة، فيوضع رقم 0 لعدم معرفة الأسطر. ثم نفس الشيء 15 للدلالة على طول السطر. ولما يكون أكو قطع رأسي يستخدم 15 مثلا عندنا، والخانة الثانية تكون 0. الآن في المثال السابق 0 كانت في الخانة الأولى لأن القطع أفقي، لكن لما يكون القطع رأسي الصفرين تكون بالخانة الثانية للدلالة على أنه هناك قطع رأسي واقع في هذه القطعة القرآنية. فيكون لا يتعذر من معرفة عدد الأسطر لأن القطعة فيها قطع. فهذا هو نظام العمل، نظام التصنيف الذي وضع للقطع القرآنية المكتشفة بالجامع الكبير. وصلنا الآن إلى المبحث الثالث، وهو بعنوان نظرة عامة على الرقوق القرآنية المكتشفة في الجامع الكبير. في هذا المبحث بينت أنه أكثر الرقوق مكتوبة بالخط الكوفي على اختلاف تنوعاته الخطية والإقليمية وتطوراته التاريخية، لأن الخط الكوفي ظل يستخدم في نسخ المصاحف إلى القرن الخامس أو السادس الهجري. يعني مجموعة صنعاء فيها تنوعات خطية كثيرة،
وهناك مصطلحات لها، يعني مثل يعني الكوفي المصحفي، الكوفي المشق، الكوفي المشرقي، والكوفي المغربي، وغيرها من التسميات. أما يعني من نوادر الرقوق التي ترقى إلى القرن الأول والثاني الهجري، فهذه مكتوبة بما يصطلح عليه اليوم بالخط الحجازي أو الخط المائل. يعني يعني هذا يعد من أقدم الأشكال الخطية للكتابة العربية. وأصل هذا المصطلح هو كلام لابن النديم أو النديم في كتاب الفهرست، عندما ذكر أنه قال، يعني هذا نص قوله: فأول الخطوط العربية الخط المكي، وبعده المدني، ثم البصري، ثم الكوفي، إلى أن يقول: فأما المكي والمدني ففي ألفاته تعويج إلى يمنة اليد وأعلى الأصابع، وفي شكله انضجاع يسير. هذا كلام النديم. وذكر أنه المكي والمدني، ذكر خصائص هذين الخطين، أنه فيها في ألفات هذين الخطين تعوج إلى يمنة اليد، والشكل العام فيه انضجاع يسير. يعني ومن هنا ظهرت التسمية. فمن قال سماها بالحجازي اعتمد على أن مكة والمدينة هي في الحجاز فسماها بالحجازي، ومن سماها بالمائل اعتمد على سمة الخط أنه فيه ميلان ظاهر. من مميزات القطع القرآنية المكتوبة بهذا الخط المائل أنها تستخدم الرق بشكل عمودي، يعني تستخدم الرق بشكل عمودي للكتابة عليه، مع استغلال كافة المساحة، استغلال السطح كاملا، وعدم ترك أحيانا لا يوجد فراغ بين الأسطر، حتى يعني لأنه مما يحدث يعني تشابك في الكلمات، وندرة استعمال علامات نقط الإعجام لتمييز الأحرف المتشابهة في اللغة العربية. وأحيانا تكون أيضا خالية من علامات الإعراب التي هي بالحمرة بالنقط الأحمر. وأحيانا تدخل لاحقا ستدخل علامات الإعراب على يعني ما يسمى بنقط بالأسود، ستدخل على هذه المخطوطات المكتوبة بالخط المائل. وأيضا نلاحظ في المخطوطات الحجازية هذه أنها لا يوجد أحيانا انتظام في عدد الأسطر، يعني بعض الصفحات يكون فيها مثلا 23 سطر، الصفحة التالية 24 سطر، 25 سطر، وهكذا. فلا يوجد تنظيم في عدد الأسطر في كل صفحة. وأيضا تقسم الكلمة الواحدة على سطرين، يعني مثلا كلمة الله ممكن آخر السطر ألف، ثم اللامين والهاء في السطر الذي يليه. وأيضا في الأشكال المبكرة هذه نلاحظ ترك فراغ بين السورتين، يعني يترك فراغ بين السورتين، هذا الفراغ بعد ذلك سيتطور إلى إدخال بعض الزخرفيات البسيطة، الخطوط المتعرجة وبعض الزخرفيات، ثم لاحقا سيحصل تطور آخر فستكتب أسماء السور وعدد آياتها وبيان السجدات فيها وكتابة الفواتح والخواتيم من هذه المسائل. وبعض النماذج تظهر أمامكم الآن فيها هذه ما قلناها الآن. وأيضا فواصل الآيات تكون يعني في النماذج المبكرة تكون على شكل نقاط يعني بسيطة، ممكن تكون مركبة بشكل رأسي أو أفقي. وهناك أيضا علامات التعشير أيضا، هذه العلامات قد تكون في بعض المخطوطات مضافة لاحقا، يعني تكون على شكل يعني دائرة منقوطة، تختلف، ممكن لون أحمر، لون أسود، وهكذا. أيضا في المخطوطات يوجد نظام لكتابة الآيات، يعني مثلا ممكن يستخدم نظام اللي هو التعبير عن الرقم بشكل كتابي، يعني مثلا يكتب 10، 50، 100، 110 يكتب
باليد، يعني على مكان هذا على مكان الآية. أو يعبر بطريقة أخرى اللي هي استخدام حروف أبجدية لها قيمة عددية وفق نظام أبجد هوس. يعني مثلا ممكن يقول اللام، يكتب لام يقصد 30 آية، أو ميم 40، أو عين يعني 70 آية، أو صاد 90، أو قاف 100، وغير على هذا المنوال. وهذه يعني هذه الصورة تظهر لكم طريقة كتابة علامات الآيات يعني بهذا الشكل، إما بالتعبير عن الرقم كتابيا أو استخدام الحروف الأبجدية التي لها قيمة عددية. أيضا بعد ذلك في الرقوق من صنعاء يعني ستدخل علامات التجزئة والتحزيب على عدة أنماط. يعني في المصاحف الصنعانية لدينا يعني تجزئة على 30 جزء، 60 جزء، أو 7 أجزاء، وأحيانا 14 جزء. هذه التجزئات والتحزيب. وهناك علامات يعني لبيان الجزء والحزب، يعني متطورة في بعض الرقوق يعني بشكل زخرفي، وفيها رسوم أيضا وتزويقات فنية. بالنسبة للألوان المستخدمة كما ذكرنا، مثلا نقاط الإعجام تكتب بنفس لون المداد الذي يكتب فيه النص. وعلامات الإعراب العادة لها اللون الأحمر. وهناك نماذج اللي تستخدم فيها النقاط الخضر لبيان الهمزات. وبعض المخطوطات فيها النقاط الصفراء للسكون. مسألة الزخارف يعني ممكن نلاحظ في المخطوطات من صنعاء وغيرها هناك زخارف يعني في المنطقة التي تفصل بين السورتين. هذه الزخارف تكون فيها رسوم نباتية مثل الأوراق، الشجيرات، الثمار، العنب والرمان، يعني لها أشكال مختلفة تختلف يعني على حسب درجة التعقيد وعلى حسب الألوان المستخدمة فيها. عادة يكون أكو لون الأخضر والأصفر والأحمر. هذه تشاهدونها في مجموعة صنعاء. وهنا أيضا لدينا هناك بعض المصاحف الفاخرة في مجموعة صنعاء اللي هي تكون مقاساتها كبيرة، ويطلق عليها المصاحف الأموية الكبيرة. هذه المصاحف يعتقد أنه بعض الأمراء أمر بكتابتها. يعني من المصاحف المهمة هنا لدينا مصحف برقم 2033-1. هذا المصحف حقيقة تفتتح صفحات هذا المصحف تصاوير معمارية ونباتية. يعني الصورة اللي ترونها الآن هي من المصحف الأموي، والشكل عبارة عن مسجد فيه قاعة صلاة ومكونة من 4 بلاطات على ارتفاع طابقين ومقصورة تؤدي إلى المحراب. وترون في الخلف هناك أشجار. يعني هذه من الأمور الموجودة في هذا الرقوق. هذا من الرقوق النادرة الحقيقة والتي لها أهمية كبيرة. وهو هذا المصحف يعني يعد من أقدم المصاحف المخطوطة التي تتضمن سورتي الفاتحة والناس. وهو تقدر عدد أوراق هذا المصحف بأكثر من 500 ورقة، لكن المتبقي يعني الآن منه الحقيقة 25 ورقة فقط. المبحث الرابع والأخير وهو عن مكتشفات الجامع الكبير في الإعلام، وهذا أتركها لكم تقرؤوها إن شاء الله في الورقة. لكن خلاصة ما ذكرته هو تتبع لما نشر في الإعلام العربي والغربي، وبعض المقالات التي تناولت المصاحف الصنعانية. والهدف كان يعني الذي دفعني للكتاب هو ما نشر فعلا في الصحافة. يعني أقول لا تكاد تخلو مادة إعلامية، سواء كانت مقالا صحفيا أو تقريرا مرئيا أو مسموعا، لا تكاد تخلو من إيراد العديد من المعلومات الحقيقة المغلوطة والادعاءات الغير مؤكدة، وبعضها ادعاءات زائفة بخصوص الرقوق القرآنية الصنعانية المكتشفة عام 65 و72. وبعض عناوين المقالات يعني عناوين هذه المقالات تبين لك مدى يعني الهدف منها هو تحقيق الرواج الإعلامي
على هشاشتها وضعفها من الناحية العلمية الأكاديمية. يعني هذه بعض العناوين التي يعني أذكرها لكم. مثلا هذا مقال منشور عام 8 أغسطس سنة 2000. العنوان الترجمة هو مساءلة القرآن. العنوان الفرعي، ترجمة العنوان الفرعي هو: يعتقد المسلمون الصراطيون أن القرآن هو كلمة الله المحفوظة، إلا أن أحد العلماء جرؤ على مساءلة ذلك. هذا مقال منشور سنة 2000. لدينا مقال آخر، مثلا هذا مقال مكتوب بالفرنسية سنة 16 مارس 2009. الحقيقة المشينة لمخطوطات صنعاء. يعني كما ترون لا توجد مهنية حقيقة في هذا النوع من التغطية. بعض المقالات الدفاعية على مواقع تبشيرية مسيحية نجد مثلا نهاية القرآن كما يعرفه المسلمون. هذه ترجمة للمقالات. وبعض المقال آخر لدينا في موقع مثلا ينتقد الإسلام بعنوان: المخطوطات القرآنية الصنعانية القديمة وانهيار الوحي الإسلامي. فهذا كان ملخصا لهذا المبحث، ويمكن الرجوع إلى هذه المقالات وقراءتها وتقديم ربما قراءة نقدية لها، على أمل أن يستمر إن شاء الله البحث في هذا المجال، وأن تتاح لنا دراسة المخطوطات الصنعانية بسبب يعني بعد أن يتحسن الوضع إن شاء الله في صنعاء وتعود الأمور إلى نصابها. فهذه إذن خاتمة البحث، وأتمنى أعتذر طبعا عن الإطالة، وإن كان هناك يعني استفسارات أو أسئلة يعني أسعد إن شاء الله بالرد عليها. وشكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.